السلام عليكم على كاع الناس ديال الفا. واليوم مرحبا بكم في الحلقه الثانيه اللي باش نكملوا الجوله في الفا 55. حنا في اونفا بليس، دونك الفا 55 ديال اونفا بليس هما كيف ما كتشوفوا. واليوم غندويو على بلوتو على الديكوراسيون ديال الدراري صغار ديال الاطفال كيتس، دونك كاع داكشي اللي كيتعلق بالاطفال. بحال دابا هادي اللي كتشوفوا هاد لا كوموند هادي اللي بالميغوار ديالها بيان سور بالتيغوار. هادو اللي كيسولوا عليهم الناس بزاف اللي هما لي تيبي نورمال كيف ما كتشوف. بيان سور كاينين حتى لي كانابي اي ميم لي طابي، غنشوفوا كلشي بالتدقيق. هادي بلوس دونك كاينه لا بارتي في اي غارسون، عندي روز اللي باينه ديال الدريات اللي كيكون فيهم كاع لي زيليمون ولا ديكوراسيون اللي في البلاصه فين كترونجي لي جوي بحال هادي اللي مكتوبه فيها تريزور. سينو دونك لي بواط بحال هادو بواط دو رونجمون. سينو بحال هاد لاشيز هي سو فورم دو ليكورن. عندنا توت دونك لا كام دو ديكوراسيون من لي كادر فوتو لي بتيت كلوش ميم لي بورت بيجو. شوفوا بحال هاد لي بتيت بواط اللي كيكونوا حتى هما كيديروا اوفيس دو رونجمون. بتيت بواط ليكورن. عندنا دو تيم ليكورن اللي كيسولوا عليه بزاف ديال الناس، وهنا باش تشوفوا بلوز اون في لي زيطالاج اشنو كاين. هما بحال اللي قلت لكم من لي ميغوار هما الثمنات باش تشوفوهم. لي كوسان هاد لا كام هادي فيها ميم لي موغ و لي زاسيت ديالهم. لي فوتوفور شوف بلا بلوك نوت. عاد دوك لي ديكوراسيون اللي كيتعلقوا لي بتيت بلاك فيهم دي ميساج بيان سور. عاد دابا جو بو با سو اون ديفا سي توا لا بلو بيل. و لي بلوك نوت ماغنيتيك لي بونس بوتي بيان سور سي ان جو دو مو. كاين هاد لي بتيت ديكوراسيون دري صغار هيلو سي فيه ان كادر. هاد لي كاجيت هادو تا هما اللي كيسولوا عليهم بزاف دونك ديال الامهات. باش تشوف بلوز او موان دونك ديالو. لي كوسان هادو سي دي زالبوم دو نيسانس، كاينين بزاف عندنا فيهم بزاف ديال الانواع. كي تشوف دي زالبوم دو نيسانس. اوسي لي ليفر دو نيسانس بحال هادو اللي كتبقى تقري الطول ديالو لي كولور فيهم 100 ستيكر و 30 باج بيرسوناليزابل. داكشي على الذوق ديالكم. لي 12 بروميير ميرفيو موا بوط اللي كيكون فيهم لي سوفونير، ولا بحال هادو هانتا اللي كيكون هنا باغ اكزومبل كيحط لا بروميير بوجي مي زامبرانت براسلي دو ماتيرنيتي بروميير بودي كيحط فيها لي دون ميش دو شوفو تريزور. المهم داكشي دي سوفونير اللي كيبقاو محطوطين هنا ومن بعد كيلقاوهم وكيكونوا مجموعين في ان كوفري اللي كيكون هو زوين اللي هو سميتو لو رويوم دي سوفونير. بحال اللي قلت لكم عندنا بزاف ديال الانواع ديال لي كوفري. لومينير اوسي تا هو في لو تيم. لي بانيي لي مال بحال هاد لا مال هادي. سينون لي بانيي فاليزات
لي كوسان و اوسي ميم بلاد تا هو. وما كاين هذا بلاد فوسفوريسون كيشعل بالليل فيه متر 25 على متر 50 كيدير 149 درهم. ها هو فوسفوريسون كيف ما كتشوف كيتإلومينا بالليل. بيان سور لي كومود بحال اللي قلت لكم بحال هاد لي كومود دونك الكرسي ديالهم aussi des petits bureaux. Table. Avec les tapis de jeu. Bien sûr, chauffe même la partie de الدراري. Ah ouais, donc le genre de tipi اللي كيكون عندهم هو هذا. دونك تا هو دايرين فيه لو ميم كانابي اللي شفتو قبيله روز هذا دونك اون غري. بيان سور في الباساج نشوفو البيرو هذا اللي كيتحل فيه ان كازيي اللي كيتحل كامل. اون بليس دو سا فيه ان بون ها هو كيقدر كيريح على خاطرو هانتوما وكامل غولي من تحت. Et bien sûr نشوفو دونك دابا لونسومبل ديال لا كوليكسيون اللي كيكون هنايا دونك منهم دي كوسان هما كتشوف واحد ايطوال دونك فيهم كيكونوا فيهم دي موتيف. بيان سور لي بتيت بوط بحال شفنا قبيله ديال الدريات مي هادو دونك فيرسيون دراري. اوسي دونك لي بتيت بيبيوتيك بحال هادو لي ديكوراسيون ديما كيكون لي بول دو نيج بحال هادو اللي فيهم طويله بحال تشوفوها هاي لا بول دو نيج قريبه. فيوز هادي سي فيوز بالليل اللي كدير دي زيطوال نورمال. ميم لي زورسون كلش صغيره ديال الاتموسفيرا. تشوف لو طابوغي ديال 185 درهم. كوسان دي بتيت بواط بحال هادو زوينين هانتوما. وهاد لي فاليزات تاعنا كل وحده والثمن ديالها كما كيف ما كتشوف. سي دي فاليزات اللي تحلو يكون فيهم بليزيور فورما لي طاي كلهم. اي بيان سور دو لا ديكو كيف كتشوف اون بليس دو ساكين بحال هاد لو ستيل دورونجمون كيف كتشوف اورونجمون باش كيحط فيه لي جوي مكيبقاش عاوتاني داكشي مشتت. اي بيان سور اون كابان ها هي اللي الداخل ديالها تا هي فيها بزاف ديال لي زوبجي ديكوراتيف من الطابي بتيت بيبيوتيك. شوف لا كابان قداش. مرحبا يبقاو ريستي كونيكتي. مرحبا نشوفو ان شاء الله في حلقه واحده اخرى.